السلام البنات، كي راكو دايرين؟ لاباس غاية؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نبدو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات اديتكم جولة لمحل المواد التغليف ولوازم الحلويات بتنيره. هنا البنات بغيت نصوركم تاع مولد النبوي الشريف. بمناسبة المولد النبوي الشريف راه جاب غير جديد وغير حوايج شابين. هنا راه جايب الشمع كاع الانواع تاع عيد المولد النبوي الشريف، جايب الفوانيس ثاني كبار صغار، الرخاص الغاليين كاع الشابين. جاب غير الحاجة style ديريهم تفرحي بوليداتك. كاين ثاني هذا الشمع راكم تشوفوا فيهم هنا بالالوان، وكاين ثاني هادو بال pile، فيهم ال pile تشعليهم من تحت كي تقلبي الوجه الثاني دير هذا الضوء. كاع الانواع كاع الالوان. هادو الطرابيش ثاني ديكور. جاب صوالح شابين بمناسبة عيد مولد النبوي الشريف. بغيت نصور لكم تدو نظرة على هذا المحل. déjà راني قلت لكم باللي يبيع كاع الصوالح تاع الكاطو، وثاني جاب صوالح مولد النبوي الشريف. اللي تبغي تحتفل بعيد المولد النبوي الشريف تجي هنا المحل، الحاجة اللي خصتها تلقاها عنده. كل شيء جابه، جاب حتى هادوك les moules اللي باش ديري ديكور تاع الوجه تاع تقنته، تحطيه فوق تقنته ولا طمينه وتديري القرفه، دير لك الديكور تاع الهلال وهذاك الخط تاع الكتبة تاع مولد النبوي الشريف. شوفوا هذا الفانوس عجبني، كارثة روعه، ما شاء الله عليه. يجيب غير السلعة غير style وغير جديد. الحق راه مشرفنا هنا في تنيره، ومعامله ما شاء الله، تمشي عنده يكبر بيك والحاجة اللي خاصتك تلقيها عنده. وتاني البنات عنده هنا المكسرات، عنده هنا اللوز، الكاوكاو وال pâte cajou المالحين، مقليين ومالحين. تاني كاع انواع المكسرات اللي تبغي تستعمليهم كديكور تلقيها عنده، ولا تحطيهم هكا بالمناسبة المولد، تحطيهم هكا لوليداتك ولا العائلة تاعك. القرقاع كاين بالملح وكاين بلا ملح، هادو اللي هنايا بلا ملح. اللوز مقلي، القرقاع، ال pâte cajou، ما عندي ما نقول، قلت لك كل حيه عندها شابه. les décors شوفوا ما شاء الله، هادو ديريهم même ديريهم لوليداتك. انا عجبني المحل ما شاء الله، وتروحي الحاجة اللي تبغيها تلقيها عنده. نتمنى تزوروه وتشوفوه. même هنايا الجواه تاعنا من جهة تانيرة، كيما القرية، كيما اللوزه، كيما تيغاليمات، كيما سفيون، هادو كاع يقدروا يجوا عنده. هنا في تانيرة راه جاي طريق الدوش، الدورة تاع الحمام تاع الشيخ. نتمنى تزوروه ويعجبكم المحل ان شاء الله. والشيرات نتمنى ديروا لي abonner و j'aime فضلا وليس امرا. مع السلامة.